اغلبية المواطنين في الدول في اوروبا عامه، complet التقيت بهم، كنت نسقسيهم على الجزائر ولا يسقسوني، يقولوا لي انت من وين. Bon، هادو المواطنين انا ما رحتش لبلدانهم اغلبيتهم، انا يا ربي زرت 9 بلدان ولا 10 بلدان في اوروبا، mais التقيت بهادو المواطنين في بلدان اجنبية كما نقولوا عليهم. المهم، غادي نبدا نقول لكم من النمسا، تشيك، بولندا، شرق اوروبا كاع، حتى روسيا، ما كانش اللي يعرف اصلا باللي الجزائر existe، ما كانش اللي يعرف باللي الجزائر موجودة اصلا في العالم. هذه حاجة الاولى. دول الشمال كذلك، السويديين، فنلنديين، نرويجيين، ايسلندا، منا ما يعرفوناش بتاتا، ما يعرفوناش. اللي يعرف يقول لك كريم بنزيما، زين الدين زيدان، ما يعرفوناش باللي رانا n'existe خوتي. والله العلي العظيم لاش عام خطره يقولوا لي wait، يجبدوا Google Maps ويحوسوا على l'Algérie وين جاي باش يعرفوكم. تسمع حنا جزائريين ومنا وقوه وفرفره طالعه وتفرعين، وما كاش ما يعرفوناش باللي رانا موجودين في هذه الكره الارضيه. والله العظيم ما يعرفوناش باللي رانا موجودين في الكره الارضيه، ما يعرفوناش، ما يعرفوناش خوتي. ما فهمتش انا على راكم تاكلوا في رواحكم، واو واو منا طيريري، كاينش اللي يعرفونا، باينين مساكين. فرنسا اللي حنا كاع la plupart ساكنين فيها، طاليان parce que عندنا شوية فيها، اسبانيا تاني شويه، البرتغال تاني شويه، غير اللي قراب لينا هاكا اللي نروحوا لهم بزاف. كاين المانيين والله ما يعرفوا الجزائر وين جاي، السويسريين كذلك، بلا ليشتنشتاينر، بلا لوكسمبورغ، بلا كاع ما كاينش اللي يعرفنا. دول البلطيق دير ما كاينش كاع اللي يعرفنا. وحتى اللي يعرفكم، ها هو واحد ال commentaire عاوتاني، ابن جلدتكم كيقولها: انا نكره روحي كي نشوفهم يتفاخروا وحنا الامم كامل ما يحبوناش. داك القلائل اللي كيعرفوكم عارفين الخبث ديالكم وعارفينكم اضحوكه، شكون اللي غيبغيكم على الخبث ديالكم؟ دول مسجد صربيا ومونتينيغرو كاع تاني وكذلك ما يعرفوش بلي الجزائر existe الا من رحم ربي. فطنوا فطنوا لعماركم خوتي، بركم هذيك الفرفاره طالعه ومنا، وفهموا باللي ما كاش اللي يعرفنا في هذا العالم، ما كان لا اللي راه متامر علينا، لا راه يحوس يطيحنا، لا عرفنا لا رانا عايشين ولا ميتين ولا ميكزيستين.